تخيل أنك تنام طوال الليل وكذلك شريكك. سأعرض لك حلولا بسيطة يمكنك تجربتها الليلة. لا توجد حيل، فقط حلول حقيقية. يبدأ الشخير عندما تهتز أنسجة مجرى الهواء أثناء النوم، احتقان الأنف، الكحول السمنة، وضعية النوم. الأعراض: التنفس بصوت عالي، التعب أثناء النهار، اضطراب نوم الشريك، الوقاية السريعة، فقدان بضع كيلوغرامات، تجنب الكحول قبل النوم، النوم على جانبك، علاج الحساسية، الخيارات الطبية. شرائط الأنف: جهاز سي بي لانقطاع التنفس أثناء النوم، وقيات الفم للأسنان. في بعض الحالات الجراحة تتحدث. إلى أخصائي النوم: العلاجات العشبية والمنزلية، محلول ملحي الأنفاس، استنشاق النعناع، استنشاق الأوكاليبتوس، العسل، التهاب الحلقة، الزنجبيل لالتهاب الحلقة. استخدمها بحذر وتحقق من الحساسية. نصيحة أخيرة: تتبع نومك، احصل على تقييم احترافي. إذا كنت تلهث أو تتوقف عن التنفسي، ممكن علاج الشخير. اشترك للمزيد من الكبسولات الطبية السريعة.